السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. على راسي، تحية حب إلى كل أهلنا بالديوانية، وتحية حب ويا رب سنة سعيدة إن شاء الله تكون على الجميع. أنا مو من ضمن القراءات، ما أعرف منو اللي ورقنا علاوي، تحياتي لك. ولذلك خير الكلام ما قل ودل، وأنا راح أختصر إن شاء الله وبخدمتكم. هسه شقرا لك؟ على الحوب، على اليمن، على الفراق، على الجرح. هاي مو شامل على خدودك حرام، هاي مو شامل على خدودك حرام، البيها كل الوادي من شغلة عباد. انا عاشرتك بكل خطوة ولقيت هذا قلبك طالع بخدك سواد.